السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الحلقة السابقة قدمت لكم كيفاش نانستاليو ان دومين اكتيف ديريكتوري وان دومين دي ان اس، مي بواحد الطريقة مختلفة اللي تلقاو فيها مشاكل من بعد. هي درت انني درت سميت دومين ماشي بحال سميت دي ان اس. طريقة مزيانة تتخدم، ولكن تلقاو فيها مشاكل في الخدمة. باش اللي بغيتي تدخل الماشين الدومين وكنت تعطل شوية معيناش. في الحلقات السابقة شرحت كيفاش نانستاليو هاد ليوتيليزاتور ديال الدومين دي اس، نعاودو نانستاليوهم بواحد الطريقة واحدة أخرى بار ديفو، دي ان اس بار ديفو. دونك راني شرحت ديجا شنو هو الدي ان اس، شنو هو الاكتيف ديريكتوري، وشنو هي الماشين فيرتويال اللي تنانستاليو فيها هاد لي بروتوكول. وغادي نبداو بالاكتيف ديريكتوري. فوالا هنايا ماشين 03 ماشين اكس بي، عندي ديجا البيسي داخل الدومين. نحيدو ادمينستراتور، غندخل ادمينستراتور لوكال بي سي ان سيرفر، هذا الدومين ماروك. دونك فوالا ندخل لوكالمون، وهنايا غادي ندخل سيرفر 2003. نجي بعدا نخرج من الدومين حيت ديجا داخل واحد الدومين كيزيد حتى حيدتو مع الدومين. نموديفي work group, c'est un groupe de travail which compte par défaut مع l'installation de Windows XP. donc هنايا اطلب لنا مot de passe ديال l'administrateur ديال الدومين. l'administrateur ديال الدومين هو هذا. بون هنا إلا بغينا نجيو نانستاليو نديرو ريبوت. فوالا هادنا المهم حنا في 2003 دابا. حنا هنايا غادي نجيو انستاليو واحد الدومين سيرفيس دانيال الدا اكتيف ديريكتوري. وريتكم كيفاش لي طرق كنديرو سيرفر. يمكن لك تجي اجوتي سوبريسيون دي رول. فوالا هنايا سيفون كيدير جميع لي بروتوكول اللي كاين. حنا ديجا اللي اكزيست واحد دي ان اس ولكن ما خدامينش به، خاوي. المهم جينا بغينا انستاليو الاكتيف ديريكتوري، نجيو اكزيكوتي لا كوموند دي سي برومو pardon. Ok, suivant نخليو هاد كونترول دومين نوفو فوري. معندناش ديجا انفو اكزيست، فوالا غير نوفو فوري. نديرو سميت الدومين مثلا ماروك و ام ا، هذا هو سميت الدومين ديالنا. سيبون على اي هاد لاماشين ديكس بي اللي تشوفو دابا ما داخله لا دومين ما داخله المحزنه. نمشي لكم واحد النقطه وهي مهمه جدا قبل ما تبداو لو طرافاي ديالكم، قبل ما تبداو اي حاجه. حنا غنجيو لهاد لاماشين باقي ما عطيناش ادريس اي بي. دخلوا باش نعطيو هنا ادريس اي بي. نكملو الانستالاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري وندوزو ابخي لادريساج. فوالا تيعطينا واحد نيت بيوس بار ديفو هو ماروك. سويفون بار ديفو سويفون. هنايا غيبدا يقلب ليا واش الدي ان اس اللي اكزيست ديجا ولا لا. فوالا هنايا يقراو لي دياغنوستيك دانسكريبسيون اي تي اكزيكوتي اون فوا. دونك ديجا بغا يقلب على الدي ان اس il existe ولا لا. هنايا ما لقاهش، قال لك واش جي ديجا كوريجي لو بروبليم زعما تكوريجي مانيوالمون ولا هنايا تكوريجي مانيوالمون ولا هنايا هو انستالي ان دومين دي ان اس بار ديفو اللي تيكون لادريس ديالو هو ديال السيرفر. حنا نخليو بار ديفو زعما هو انستالي بوحدو. سيفون نخلي اوتوريزاسيون. هنايا هو المود باس دو ريستوراسيون سي با غاف واخا ما ديروش. سيفون فوالا حنا كطلب لنا واحد الوقت باش يانستالي لنا الدومين. هنا ندوز من النقطه اللي شرت ليها قبيله. اول حاجه وقبل كل شيء جو ريزو. فوالا نبدلو لادريس اي بي نعطيوها واحد 10.0.0.4 ماسك بار ديفو.
هنا لادريس دي ان اس اللي عندي في السيرفر هي 10.0.0.100. اوكي نجيو هنايا نقلبو لادريس ديال السيرفر فافوري ريزو بروبريتي adresse TCP IPv4 فوالا ديال لادريس 10.0.0.100. هنايا غنعطيوها 100 ديال دي ان اس نديرو 10.0.0 لا نخليوها 127.0.0.1 هادي لوكالمون تمام 0.0.1 127 فوالا. Voilà, on a effectué l'installation d'un domaine Active Directory. نحاولو نديرو ترمينيو وغنردمرو البيسي باش يتيكزيكوتا لو بروغرام. دونك هاديك القضية اللي جيت شرحت ليها قبيلة في اكس بي هي انني خاصني ديزاكتيفي لي بارفو قبل ما نبدا ندير لي زادريس، قبل ما نبدا ندير اي حاجة ديزاكتيفو البارفو باش نخدمو، حيت ميمكنش يفيكشي واحد البينغ افيك ان بارفو اكتيفيت. البارفو تيمنع حاجز بارفو ولا بروتيكسيون. دونك المهم نديرو كونيكسيون ريزو انترنت. فوالا هنايا غنلقاو اونغلي بارفو ويندوز بابا ديجا ديزاكتيفي عندي من بارفو. اوكي سي بون. اوب سا برون دو طون باش تيكزيستي حد ديجا يلا انصينا فيها السيرفيس دانيير دونك عامر نورمال. ملي غيشعل هاد البيسي زعما السيرفر اللي فيه لاكتيف ديريكتوري و دي ان اس غنحاول اجوتو ليه هاد لا ماشين للدي ان اس. لو نون ديال الاوت ديال هاد لا ماشين هو كالتالي، لو نون ديال لا ماشين هو لو نون دو اوت بي سي ا افيك لادريس 10.0.0.4. تاكدو واش 10.0.0.4 ولا لا. فوالا فور ريزو بروبريتي اوب بروبريتي اوب فوالا 10.0.0.4. نجيو نديرو لا ماشين سيرفر اللي فيها اكتيف ديريكتوري. بارامتر بيرسونيل اي فوالا. حنا غادي نشوفو واش انستالا لاكتيف ديريكتوري ولا هو هذا يوتيليزاتور ولا اكتيف ديريكتوري. دونك انستالا. المهم اول حاجه غنديرو من بعد الانستالاسيون هو غنجيو نفيريفيو دي ان اس. دي ان اس دومين نيم سيستم او دومين نيم سيرفر كي ترادوي لي تي سي بي. دونك هنايا غنجيو باش ناجوتيو لا ماشين اكس بي هادي اللي عندنا ناجوتيو للدي ان اس. نديرو نوفو اوت لا ماشين اوت هو بي سي ان شفنا قبيله باردون بي سي ان et l'adresse IP 10.0.0.4. Ajouter un autre, l'enregistrement d'autre PC1 Maroc a été créé correctement. Donc on va effectuer un ping avec DNS. TCP. Là, pardon, je vais la machine 2.3. CMP, on dit ping PC1. ماروك بون هنا ماروك بوان هو سميت دي ان اس وسميت دومين اكتيف ديريكتوري. عطينا نفس السميه حيت سي اوبليغاتوارمون باش تخدم زعما تخدم الماشين كوريكتومون صافي. فوالا افيكتونا واحد البينغ. حنا بينغنا بار ادريس بار دي ان اس. عطينا هنا سميت لو بينغ لو بي سي بار مقام ا. عطانا لادريس ديالو بينغ لنا
le ping a été effectué avec succès. Donc اول حاجه غادي نديروها في هاد الفيديو ديالنا هو ناجوتيو دي utilisateurs لهاد الدومين. après ناجوتيو دي ordinateurs لهاد الدومين. بون هنايا غادي نديرو création ديال l'utilisateur. donc ساهله نجي outil d'administration utilisation active directory. هذا هو الدومين ديالنا الدومين كي سابيل ماركت. دونك هنايا غنلقاو يوزر لكن عندنا ادمنستراتور ديال الدومين باغ ديفو انفيتي ديزاكتيفي. حنا غادي نجيو نديرو نوفو يوتيليزاتور. دونك نسميوه السمية عبدل suivant. Donc هنايا نديكوشي l'utilisateur doit changer le mot de passe à la prochaine ouverture de session. Suivant en terminé. Oh. Pardon, suivant ندير le mot de passe A. ما يبغيش يدير le mot de passe parce que c'est très petit. دونك نجيو للاستراتيجي ديال لي مود باس باش نحيدو ايفيتو باش اشاك فوا يعطينا هاد المشكل. نديرو ان مود باس صغير بزاف. بارامتر دي سيكوريتي نلقاو جيستيون دي كونت استراتيجي دي كونت. فوالا استراتيجي ديال المود باس. في المود باس نلقاو لو لونغور مينيمال دو مود باس هي 7. حنا نديرو 0 نديرو كاع. دونك هاد العملية تنقو بها مرة واحدة. le mot de passe doit être respecté donc غنديرو ليها désactiver appliquer ok. بون هنايا خاصنا نديماريو البيسي باش يخدم لينا مي حنا غنديرو كوموند جي بي ابديت باش تينيسياليزا لوبيراسيون اللي درنا جي بي ابديت. فوالا اوكي activation de stratégie trinitialisation de stratégie. donc هنايا on a fait un compte qui s'appelle Abdel avec un mot de passe qui s'appelle A. وهذه اول ايطاب غتحدثوا عليها واللي تحدثنا لها دابا. Donc la deuxième étape, il y a comment ajouter des ordinateurs au domaine. Donc les ordinateurs, on a déjà le PC ou les dakhledna ou ajouter au domaine. Qui va s'ajouter au domaine? Un jour démarrer, propriété, nom d'ordinateur, modifier. Donc on a le domaine, le groupe de travail ou le groupe. On a ajouté au domaine. تنديرو هنا سمية الدومين. فوالا يمكن نكتبو هنا ولا نجيو لهنا. دونك سمية الدومين ديالنا هو ماروك بو ام ا. وملي نجي ندير اوتر مبداش ماشي مشكل دانا سوار ندير اوكي. يقولي شكون انت اللي بغيتي تدخل هذا الدومين. نقول انا هو الادمينستراتور. شكون بغيتي نكون اكس مود باس ا اوكي. نستنى واحد شويه. Voilà, bienvenue dans mon domaine MA. Donc, on a effectué des opérations et ce sont ajouter des utilisateurs du domaine, ajouter des ordinateurs du domaine. وغتبقاو معنا واحد 5 minutes نشوفوا comment gérer le quota ديال l'utilisateur. حيت عندنا كل واحد ديسك ديال مثلا فيه 40 جيجا. 40 جيجا عندنا بزاف ديال اليوتيليزاتور. عندنا شي واحد تيتيليشارجي مثلا الافلام بزاف تيتيليشارجي المهم وبغينا زعما ماشي هو يعمر هذيك 40 جيجا واليوتيليزاتور بغا يزيدو شي حاجه ما يلقاو زعما ما يلقاوش لي زيسباس ليبر ديالهم. وهاد لا جيستيون دي كوطا هي تتحكم في كل يوتيليزاتور تعطيه واحد ليسباس ديال لو ديسك. واحد ليسباس ديال لو ديسك مثلا انا بغيت نعطي لهاد الاب ديالي بغيت نعطيه مثلا 2 جيجا صافي غيعمر 2 جيجا ما عندوش كيدير كيفاش يزيد شي حاجه واخا ديجا عندي ليسباس ديالي في واش اللي غنشوفو من بعد. تسناونا بقاو معنا شكرا.